السلام عليكم حبوباتي الغاليات، كي راكم دايرين العميرات؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو تاعي بخير وعلى خير. نقول لكم مرحبا بكم في عالم ام درصاف، كما عودتكم ام درصاف مع الروتينات والتدابير والوصفات. نقول لكم مرحبا بكم في القناة تاعي، وما تنساوش ديروا لنا j'aime la vidéo وتبارطاجوا لنا مع الاحباب. اليوم خواتاتي ضربت لكم طله وبغيت نشارك معكم هذا الورد ولا هذا الديكور تاع القصبة. خواتاتي راه المومو تاعه اللي بغات تروح وتقلع، انا كنت فايته طريق وقلعنا هذا الورد. تنجموا ديروه كديكور في الدار. انا مازال ما دبرتلهش بلاصة ومازال ما ديسيديتش وين نديره، برك راني حاطاته تما، غير بغيت نشارك معاكم هذاك الديكور يجي شباب خواتاتي. وهنا بغيت نشارك معاكم البسكويت اللي شاركته معاكم شحال من خطره، بصح بغيت نديره هنايا وبغيت نعاود نديلكم لقطة هكا ومقتطفات ام درصاف كيفاش غادي تفوت نهارها. Bon البنات، هنا عندي البسكوي اللي راني غادي نقول لكم المقادير تاعهم خفيف ظريف. عندي كاس تاع الزيت، كاس تاع الحليب، وكاس تاع السكر. عندي فرفاره ولا لا او la vanille، وعندي الفارينه، واللي بغات دير مبشور الليمون دير. راني درت الخليط تاعي في ال plat، وكما راكم تشوفوا بعد ما طاب لي من تحت ومن الفوق، هنايا راني قضبته بال cure-dent، ثقبته ودرت له ال sirop. هنا تنجموا ديروا jus ولا تنجموا ديروا sirop. Voilà البنات، ال sirop اللي هو السكر والليمون وطيبوه فوق النار، ساهله، وراني شاركتها معكم شحال من خطره. Bon البنات، خليته قد ما شرب. هنا درت له ال dessert. ال dessert هذا تاني شاركته معاكم. راني درت يوطرو تاع الحليب، 4 مغارف تاع المايزينا، 7 مغارف تاع السكر، وراني درتهم فوق النار، ودرت عطر الكراميل. انا هنايا درت له ال goût تاع الكراميل، نتوما تنجموا ديروا له 2 مغارف تاع الكاكاو وتخلوهم يعقدوا، ومن بعد ديروهم فوق البسكويت تاعكم، ومن بعد ديروا زينوا ب noix de coco ولا اي حاجة ولا اي نوع تاع المكسرات عندكم. هنا بغيت نشارك معاكم بالنسبة للبنات اللي يبغوا يشرو صوالح العيد، ولا نعطيكم فكرة هكا خفيفة. هذا تاع منصف كما راكم تشوفوا هنايا. هنا بغيت نلبسه له parce que راكم عارفين هادو الصوالح يلتبسوا ماشي يوميا، surtout هادو les costumes وكاع عليها نفضل سراويل جين ولا الحاجة اللي كيما حنا نقولوا لي خفيفة، parce que هادو ما يلبسوهمش بزاف. المهم تاع اعياد مناسبات. هنا شاركت معكم منصف ولدي كيفاش جاه. هنا مازال ما لبستهش الصباط، قال لي ماما ça y est، قال لي راني مدير، قال لي غادي نولي في بلاصة المدير ان شاء الله كيما اليوم. هنايا قال لي ماما ça y est، قال لي انا كبرت انا، قال لي لبستيني كيما المدير. المهم خواتاتي، وبغيت نديكم لواحد المحل اللي شاركها معكم ديما، اللي هو في l'agence en face l'agence تاع تليلات، راه معروف وراه في القنت وديما شاركه معاكم. راه داير ال solde وراه داير les promotions. هادو كاع اللي راني نوريهم لكم خواتاتي، انا ما قديتش نصور لكم كل شيء، mais ديت لكم مقتطفات صغار هكا، نظره خفيفة الحاجة اللي راه دايرها promotion. المهم خواتاتي profitez، كاين بزاف ناس نعرفهم يشروا للعيد. هنا راح حط صابويات للامهات تاعكم. شوفوا هنا البنات، والله هادو ملاح للامهات الكبارات في العمر. هادو خواتاتي كاين اللي تبغي تعيد بيهم، راه دايرهم كاع ال solde. هادو كاع اللي راكم تشوفوا فيهم وراني صورتهم لكم، كاع راهم مصولديهم، ال prix تاعهم شباب خواتاتي. زعما ما profitez. وتاني اللي تبغي تدس للعيد، ولا كيما قلت لكم كاين اللي تقول لك عندي دروك بصح نهار العيد ما عنديش نلها في وليداتي، تقول لك نشري دروك وخلي لولادها هادوك التفتوف، راكم عارفين حنا النساء نبغوا ندسو. المهم خواتاتي، وبغيت نشارك معاكم تاني les bottes تاع الشتا اللي راح حاطهم لوليداتنا ولبناتنا، style تاعهم شباب و simple وتاع la mode اللي راهم دروك. هنا ديت لكم لقطة لقطه، بغيت نشارك مع عميراتي كل شيء، وبغيتكم surtout الناس اللي يكونوا يسكنوا هنا ولا في المناطق تاوعنا هنا تاع تليلات، كاين بزاف اللي déplacés تقول لك باللي نشري ديك الحاجة عجبتها، ولا ديت لكم نظره خفيفة هكا تشوفوا الحاجة اللي راه دايرها solde، و presque نصهم راهم كاع solde. روحوا وشوفوا الحاجة اللي تعجبكم، كل وحده و le genre تاعها وكل وحده والذوق تاعها. المهم ان شاء الله نكون خفيفة وظريفه عليكم ونكون فدتكم. بالنسبة للبنات اللي ما يخرجوش واللي ما تعرفش، كاين بزاف تاني ما يعرفوش الحوانيت، بالك يطيح في يدها هذا الفيديو وتشري لوليداتها ولا تشري لعمرها، وعلاش لا. هذا هي اخواتاتي، نقول لكم تفرجوا براحتكم، نقول لكم الى الملتقى حبوباتي مع وصفه جديدة وروتين جديد وتدبيره جديدة. نقول لكم سلام، تهلاو في رواحكم، bye bye. في العلالي ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح، وخليك لي يا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح، وانا ومن.